الحياة ليش خلقت؟ القرآن الكريم يقول هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. خلقت الحياة لأجل أن يصل المجتمع الإنساني إلى الكمال، والكمال بانتصار العدالة على الظلم وانتصار الفضيلة على الرذيلة. بما أن الهدف من الحياة وصول المجتمع الإنساني إلى انتصار العدالة، وصول المجتمع الإنساني إلى انتصار الفضيلة، فلو لم يكن هناك يوم يتحقق فيه هذا الهدف لكان خلق الحياة لغوا وعبثا، واللغو والعبث لا يصدر من الحكيم تعالى. إذن ما دام الله قد خلق الحياة لأجل أن تنتصر العدالة على الظلم، ولأجل أن ينتصر الفضيلة على الرذيلة، ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. إذن لو لم يوجد ذلك اليوم الذي يتحقق فيه انتصار العدالة على الظلم وانتصار الفضيلة على الرذيلة في كل أرجاء الأرض لكان خلق الحياة لغوا وعبثا. هذا دليل عقلي على ضرورة اليوم المنتظر.